السلام عليكم. اسمي أودات دريس، أستاذ مادة السولفيج وفي الآلة لا ترومبيت ساكسوفون، بيانيست وعازف شيئا مع الآلة العود. في التخصص الممتاز عندي في آلة لا ترومبيت. اليوم عندنا درس أو تعريف عن درس على الآلة هاد آلة النفخ أو آلة ترومبيت. آلة ترومبيت فيها أشكال، وهي تنتمي إلى عائلة آلة النحاسية. والآلة النحاسية تنقسم إلى قسمين: آلة الخشبية وآلة النحاسية، فيسموا بجوجهم آلة النفخ. الاختلاف اللي كاين بيناتهم آلة النحاسية كتكون عندها لابوشون، عندها هذا البوشون، كاع اللي عندها البوشون كتسمى آلة نحاسية. والآلة القصبية أو الخشبية هي اللي كتكون عندها، تقدر تكون نحاسية وكيكون عندها لو بوشون ديالها كيكون مصنوع من الخشب، أو هي آلة خشبية بحال الناي، بحال الكلارينيت، واحد مجموعة من الآلات الهوائية. تعريف على هاد آلة الترومبيت: آلة الترومبيت فيها أشكال، كاينة في هذا الشكل هكذا، وكاينة اللي كتكون قصيرة شيئا ما. هاد آلة الترومبيت الصوت ديالها تختلف إلى حالات. الحالة المعروفة وهي هاد الآلة كتسمى مساوية ديالها سي بيمول، وكاينة ترومبيت أخرى كتسمى ديابازون ولا أونيت، يعني فرق بيناتهم وهو أونيت كتكون عندها مساوية عالمية بحال البيانو، بحال الفيولون، جميع الآلات. هذه كتكون من آلات ترانسبوزيسيون، يعني تصوير. كتكون مثلا لا يلعب بيانو دو، الترومبيت كتلعب أري، ديما المسافة بينو مسافة ديال البعد. والاختلاف في الشكل وهو أن السي بيمول كتكون عندها البومبا زايدة، وأونيت كتكون عندها البومبا ناقصة حدا، كتكون في العود المطويل هنا كتكون ناقصة حدا، لأن الصوت كيولي يدورها هنايا حتى هنايا وكيعطي نقص في الصوت. كيولي هذاك النقص كيولي الارتفاع الصوتي كيولي مساوية ديالو ديابازون. بالنسبة لطريقة العزف بحال ديابازون، بحال سي بيمول، بحال وهذه كتسمى لا ترومبيت اللي عندها لي بيستون. ترومبيت بيستون، الترومبيت بيستون يعني عندها هاد لي بيستون. هاد ثلاثة تاع لي بيستون كيخرجوا الصوت، هما اللي كيخرجوا جميع الأصوات اللي هما أصوات الموسيقية. لكن كيفاش كتعامل باش يخرجوا هاد الأصوات الموسيقية؟ دابا عندنا واحد لاكام أو واحد سلم اللي هو دو غي مي فا صول لا سي دو، هذا سلم، جميع الآلات كيخرجوا فيها هاد السلم. كذلك هاد الآلة كتخرج فيها هاد السلم، دو غي مي فا صول لا سي، دو غي مي فا صول لا سي دو. وهاد دو غي مي فا صول لا سي دو على حسب الآلة. دابا هاد الآلة فيها دو زوكتاف، يعني دو غي مي فا صول لا سي دو، دو غي مي فا صول لا سي دو، يعني جوج تاع لي زوكتاف. وكاين الآلات اللي كتكون بحال البيانو فيها 7 ديال لي زوكتاف، بحال الفيولون مكيقدروش كاع يوصل 3 ديال لي زوكتاف. بالنسبة لهاد الآلة هادي، إلا بغينا نعرفو الأصوات ديالها، قبل ما نعرفو الأصوات ديالها خصنا نعرفو طريقة التعلم أو نقولو طريقة استعمال هاد الآلة. استعمال وهو أول حاجة وهو كيفية القبض. هاد الآلة كتشدها بهذا الشكل، عندها خاتم من هنا، خاتم من هذا الخاتم كيتحكم في الآلة باليد هكذا، وهاد اليد الأخرى هي اللي كتعزف، عندها خاتم هنايا باش كتحصر الأصابع ديالك في هاد لي توش أو كنقولو في هاد لي بيستون. العملية التالية وهي كيفية النفخ. مكنفخوش بهاد الطريقة بحال هكذا، مكنفخوش بالجهد، إنما بواحد لابراتيك. الصوت ديما كيخرج بالبيكي،
باللسان كي تضرب هنا. ديك القوة كيسمى له طونفور أو الزمن القوي، كتضرب فيه الصوت. ملي كيخرج الصوت كيخرج داك الصوت بالجهة ديالو، هو اللي كيعطي الصوت ديالو اللي كيدور الصدى ديالو في هاد الطرومبيت. مثلا عندنا أول حاجة خصنا نعرفو كيفاش كتعامل الصوت. كاين لا نوت دو. دو كتكون خاوية، دو كدير كتخلي الصوت غادي طالع عادي، وكيمشي الصوت وكتخفض شويه الصوت ديالك. هذا كتسمى لا نوت دو. وكاينه لا نوت صول بحالها ما كتمسش كاع هاد لي توش، ولكن الفرق بيناتهم وهو كتزيد شويه ديال النفخه، كتعطي الطوكي ولكن كتطوكيها شويه زايده عاليه هاك. دابا كتسمى صول صول دو دو. بيناتهم ان الصوت ان ما بين دو وصول وهو النفخ، زدت واحد شويه ديال النفخ، والحركه بحال بحال ما كيتمسلوش هاد لي توش. عندنا عاوتاني صوت اخر وهو دو. دو اللي هو مرتفع، دو اللي مرتفع كنديرو بحال هكا. لاحظوا معايا دو، وكاينه دو كراف. الا خفضت الصوت كيهبط كيعطيني صوت كراف، ولا نفخت اكثر من الجهد ديالها كتعطيني صوت اللي مرتفع. دابا الا درتهم ثلاثه اش يعطيني؟ دابا هذا دو صول دو، ثلاثه نوتات عندهم نفس الحركه. دابا كتلاحظوا معايا منين نفخت ان حناكي ما كيتنفخوش، ديما كدير كتحكم. علاش؟ الا مشيتي تعودتي بواحد الطريقه بحال هكذا ونفختي هادو كيقدروا كيتصفقوا لك هنايا ولا هنايا ولا هنايا بزاف الحوايج. هذا من الضرر ديال هاد الاله. ودائما الاله ما كتطلبش القوه، كل ما كتطلب لا براتيك وهو انك تتعامل معها بواحد الليونه ماشي بواحد القسوه. الا تعاملتي معها بواحد الشده وبواحد القسوه غادي تعزف، ولكن غادي تعيا، غندوز واحد الفتره قصيره وما غتقدرش تكمل، وترخف النفس ديالك وكتشد تحكم في الاله وكتاخد النفس ديالك وكتخدم عادي. دابا عرفنا ثلاثه النوتات. دابا غادي نحاولوا نعرفوا لي نوت اخرين: دو ري مي فا صول لا سي دو. شوف الحركه كيفاش غادي كنقولوا دو خاويه، ري هادي يا ري، هادي جوج هادو هي مي، وهادي هي فا. خاويه صول، هادو جوج هي لا، وهادي هي سي، وهادي هي دو. لاحظنا ان قلنا دو وصول ودو عاليه كيتشابهوا في الحركه، كذلك مي ولا كيتشابهوا في الحركه، يعني مي بحال هكذا ولا بحال هكذا. الاختلاف كذلك وهو النفخ اللي كتعطيه في المي ماشي هو اللي كتعطيه في الله زايده على المي. دابا غادي نحاولوا نعرفوهم كاملين.
دابا ندير النزول. دابا درت الصعود والنزول. طريقة النفخ ملي كنكون غادي ساعات، كل ما انا كنبدل الحركة تاع الاصابع كل ما نزيد شيئا ما من النفخ، والعكس صحيح. في النزول كل ما انا كنخف نازل، كل ما انا كنخفض الصوت باش كنزل القرار ديال لانوت الاولانيه هي دو غراف. دابا الا تعلمتي هكذا بهذه الطريقه، هاد لاكام هذا الا تعلمتي كتولي كدير تقسمو على مثلا مثلا كتقسمو مثلا 1 2 3 4 1 2 3 4، ولا تقول 1 2 3 1 2 3 عاوتاني 1 2 عاوتاني 1 مثلا كدير. اكسيتيرا. عاوتاني كتنقص كدير. عاوتاني كتنقص كدير عاوتاني. اكسيتيرا تتوصل للعالي شويه. دابا كتدير صوت واحد، ولكن صوت واحد خصو يكون طويل وكتبيكي فيه مزيان. اكسيتيرا. هذا تمرين. ملي كتولي كتخدم هاد لي كام هادو بهذا الشكل هذا هو لاكام كتخدمو، كتولي عندك واحد السرعه. هاد السرعه ما كتجيش ديك اللحظه، كتجي مع الاستمراريه. مثلا كيفاش كدير؟ دابا هذا هو لاكام دو ماجور. كتعود عليه، كتبقى تمرن فيه حتى كتولي عندك هاد لابوشون هذا، كتولي مطراسي لك هنايا، كتقدر كتحكم فيه. في الاول كيجي واحد الصعوبه، ولكن مع الاستمراريه كتسمى التعلم بالممارسه. كل ما انت كتمارس هاد الاله وكتجتهد فيها، كل ما كتجي التحسن افضل في الحركه ديال الصوت اللي كيخرج، والتحسن كتحس به انت من خلال التمارين اللي كدير. هذه العمليه قلنا. دابا يلا عرفنا فيها لا غام دو ري مي فا صول لا سي دو اسوندونت و ديسوندونت.